السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. ان شاء الله الفيديو ده هيبقى مختلف شوية، انا مش هقدم فيه اكلة ولا حاجة، بس هعرض لكم بقى الكبة اللي انا اشتريتها دي. انا اشتريتها من حوالي شهرين. كبة اسمها سكاني، كبة 3 لتر. بصراحة هي أبهرتني الكبة دي من درجة الفرم بتاعتها قوية جدا ما شاء الله عليها. بيجي معاها شهادة ضمان. هعرض لكم كمان ريفيو عن المميزات والعيوب بتاعتها والأجزاء كمان بتاعتها، وكمان هجربها معاكم عشان تبقوا عارفين لو أي حد حابب ان هو يشتريها. عادي ان هو يبقى عارف بقى ان هو المميزات بتاعتها والعيوب. آم، فيا حبايبي، يا ريت تشجعوني بلايك واشتراك في القناة لو اول مرة تشوفوني. الكبة ما شاء الله دي كانت الاعلانات بتاعتها من حوالي شهرين مالية السوشيال ميديا. فانا يعني دخلت، هي ليها كام شركة بصراحة، في كذا شركة بتعلن عنها، بس انا جايباها من شركة اسمها هاوس ستور. ده والله يا حبايبي ده مش اعلان ولا حاجة، انا بس اشتريت الكبة دي وعايزة اعرفكم بس مميزاتها وعيوبها، عشان اللي حابة ان هي تشتري كبة ما تترددش بصراحة ان هي تجيبها. الكبة ليها 3 سرعات. ودي حاجة احنا كلنا بنطلبها في اي كبة عايزينها تفرم كويس. آم، درجة الفرم بتاعتها ما شاء الله قوية جدا، وهتشوفوا معايا دلوقتي بيجي معاها الأجزاء دي. الريش دي بتيجي مع السكينة بتاعت الكبة. هي بس كحماية ليكي وانتي بتطلعي مثلا السكينة، ان هي ما تجرحكيش ولا حاجة. الحلة بتاعتها استانلس. ودي حاجة عجبتني جدا فيها، ما شاء الله الحلة 3 لتر وجميلة جدا وكمان سهلة التنظيف. انا هجربها معاكم اهوت في البصل. بس طبعا عشان ان انتوا تاخدوا نتيجة افضل في الكبة لازم تقطعوا مثلا اي حاجة عايزين تفرموها، زي البصل كده بتقطعوه قبل ما تفرموه. هي ما شاء الله انا كنت عاملاها على اول سرعة، وما شاء الله بتفرم حلو جدا، هوريكم دلوقتي. بس في عيب واحد اهو، ده اول عيب، ان هي بس بتهتز منك جامد، لان ما شاء الله الموتور بتاعها قوي. فلازم عشان وانتي بتستخدميها لازم تكون ايدك ماسكاها كويس وحكماها كويس بايدك، ايد ماسكه مثلا الموتور من فوق والايد التانية ماسكه الكبه نفسها عشان ما تهتزش منك. لكن بصراحه هي ما شاء الله السرعه بتاعتها حلوه جدا. بتفرم كويس قوي. بصوا درجة الفرم بتاعتها، ودي كانت على اول سرعة. ما بالك بقى انتي لو عملتي مثلا تاني سرعة ولا حاجة اهو. الجزء ده كمان بيجي مع مع الكبة كمان، زي الاسباتيولا كده بتلمي بيه جوانب الكبة اهي ما شاء الله. بوريكم برضو درجة الفرم، هتجرب معاكم كمان حاجة كمان. انا كنت بعمل فلفل تتبيلة كده، فقلت اوريها لكم، اوريلكوا الفرم بتاعتها برضو عاملة ازاي. بصوا انا مسكت بقى الكبة المرة دي عشان ما تهتزش منك، بس هو ده العيب الوحيد. لكن ما شاء الله السرعة بتاعتها حلوة جدا. هي 2500 واط زي ما انا قلت لكم، ومكتوب عليها ميد ان جيرمان. عايزة اقول لكم بقى على حاجة. بصوا يا حبايبي، انا الكبة بتاعتي بتاعت الخلاط كانت عايشة معايا 12 سنة. دي كانت نوع مصري عادي خالص. كانت عايشة معايا وحلوة جدا وما فيهاش اي حاجة عشان انا محافظة عليها. بس جيت فرمت فيها توم. التوم ده كان طالع من الفريزر فوقف لي الكبة. فعايزة اقول لكم حافظوا على حاجتكم. يعني لما تستخدموا حاجة، سواء كبة مصري سواء كبة ألماني أي حاجة، انتوا اي ماركة، مادام حافظتوا عليها خلاص ان شاء الله هتعيش معاكوا اطول فترة.
فأنا باورّيكم بقى درجة الفرم بتاعة الكبة دي، ما شاء الله عجبتني جدًا، بجد أبهرتني. ما شاء الله بتاخد كمية كبيرة، هي 3 لتر، ممكن إن أنتِ تحطّي فيها أكتر من بصلاية، يعني مثلًا ممكن تاخد 5، 6 بصلات براحتك، لكن كبة الخلاط بتبقى صغيّرة ما بتاخدش غير بصلاية واحدة، فما شاء الله الحلة بتاعتها جميلة وكبيرة وغويطة إن هي تاخد كمية أكبر. وكمان سهلة التنضيف جدًا. أنا بعد ما خلّصت بيها لازم طبعًا إن أنتِ تغسليها كويس وتصفّيها، دي برضه حاجة ملحوظة كمان إن أنتم تصفّوها كويس. ليه بقى؟ لإن الحلة الstainless أي حاجة stainless لو أنتم ما نشّفتوهاش كويس بتبقى بتعمل صدى كده، فلازم من قبل ما بعد ما تخلّصي إن أنتِ تنشّفيها كويس أوي. بصوا بقى انا هوريكم كمان اهي بتصفوها كويس. بصوا اللي هي الكاوتشة السمرة دي، بصوا بتتشال عادي، بتتشال عادي خالص، بتنشفوا بقى، بتنشفوا المية كويس قوي من تحتها لو انتوا غسلتوها بيها، بتقلبوها كده على مناديل او على فوطة لحد ما تتصفى معاكي خالص، وبعد كده بتعينيها في الكرتونة. انا بصراحة محافظة عليها من يوم ما جبتها وانا عيناها، اخلص من هنا اعينها في الكرتونة. خايفة ان هي تبوظ مني بصراحة زي الكبة اللي قبل كده. ف يا حبايبي لو حابين بقى ان انتوا تشتروا بجد ما تترددوش لحظة ان انتوا تجيبوها. السعر بقى بتاعها انا كنت جايباها كانت عاملة 800 جنيه. بس طبعا انا اتصلت بالشركة اللي انا بقول لكم عليها اللي هي هاوس ستور، بعتت لي مندوب. الناس بصراحة محترمين جدا، وقالوا لي لازم عايزة تجربيها، جربيها الاول. جربتها وما شاء الله عجبتني، وزي ما انا قلت لكم ان هي 3 لتر وما شاء الله مساحتها حلوة، والكمية بتاخد كمية كويسة. فيا رب كده اكون فدتكم حبايبي. واللي حابه بقى ان هي تشتري الكبه دي ما تترددش وتشتريها على بركه الله وتتوكل على الله. وحبايبي ما تنسونيش بقى في اللايك والاشتراك في القناه. وشكرا حبايبي لمتابعتكم.